الدراري، جيت نجاوب على دوك الناس اللي تقول لك الجيتار منين شريتيه وفين وبشحال وكذا، كاع دوك الاسئله. اولا، الجيتارات الناس اللي كيبيعوهم كيستهدفوا المدن اللي كبار، يعني الا كنتي انت في واحد المدينة اللي صغيرة خاصك نهار تهبط لشي مدينة كبيرة وغادي محلات الجيتارات يكونوا معروفين، فهمتي؟ راه اي واحد ساكن شي مدينة اللي كبيرة، une fois تسولو على واحد البلاصة تيكونوا هما عندهم حي واحد، فهمتي؟ بحال دابا على تجربتنا حنايا، عندنا في مراكش عندنا واحد الحي تاع القناريه معروف، طواله كامله، طواله جيتارات، واحد هنا، واحد هنا، واحد هنا، فهمتي؟ يعني معروفين. الا لقيتي شي واحد لا شي اسميتو، تتلقى شي واحد يعني خارج من هذاك الحي ولكن تتلقاه مغلي عليهم، فهمتي؟ يعني الا كانوا في هذاك الحي تيكونوا عندهم اسعار زوينه. واخا، بشحال تتبدا؟ من 500 درهم وانت طالع، 500، 600، على حساب ال qualité. العيانه كاع، ال qualité الميتة كتبدا بديك 450، 500 درهم، فهمتي؟ تيبيع لك 500 درهم، انت طالع 700، 800، 1000 درهم، 1300 تجي شي حاجة مزيانه. الجيتارات اللي زوينين، سول على ياماها كلاسيك، ال C 40 و ال C 80 ولا سوناتا. راه السيريات ديالها فوتيري هادوك تاع 500 درهم، شدها هي سوناتا 700 درهم، 800 درهم، qualité زايدة شوية وغادي تهنى على ال guitare، ça marche. هادشي اللي كاين. ولا كنتي مبتدئ وبغيتي تبدا، بدا بالكلاسيك، ما عمرك تبدا بالفولك. كاينين ثلاثة الانواع د الجيتارات: كاين الفولك والكلاسيك هادي اللي عندي، وكاينه ال électrique، ça marche. دوك المشتقات ديال électro classique وهداك الشيء ما عندك ما دير به. دابا نتايا عندك classique، folk، électrique. ال folk الا كنتي تتلعب غربي شري الفولك، اتفقنا؟ sinon راه بضرك في يديك، حيت كلها هي سلوكه، والكلاسيك فيها هادو سبيب وهادو حديد، اما الفولك فيها هادو كلهم حديد، وباش ما نازل باش ما تيرقاق ال corde. يعني تصور هذا حديد ورق من هذا، وتصور شي جره جريتي هكا كيبغيو لي صبعك. هادشي اللي كاين، peace.